أختلف معها بالطبع. الشعب المصري وكل الشعوب، وأنا قرأت كتاب قريبا عن أفغانستان، كان في جملة الحقيقة عجبتني يا مصطفى، تقول: نحن فقراء ولكننا لسنا أغبياء. الشعب المصري عندما بدأ يلتف حولي، الشعب البسيط المصري بمصداقيته بإحساسه الصادق رأى أنه هذا شخص يمثل فكر جديد، يمثل مصداقية، يمثل رغبة في أن ننتقل إلى حياة أفضل من أكل ومشرب ومسكن وملبس. فالشعب المصري لابد بس أن أوضح له أن هناك ارتباط وثيق بين الحياة السياسية وبين التقدم الاقتصادي والاجتماعي. أنا دايما أضرب مثل باللي حصل في أمريكا سنة 1960. كان في سيدة اسمها روزا بارك، أيام التفرقة العنصرية، كانت لم تكن تستطيع أن تركب الباص الأتوبيس في الجزء الأول لأنه ده كان مخصص للبيض. رفعت قضية إلى المحكمة الدستورية في الولايات المتحدة. بعد 50 سنة رئيس الجمهورية الأمريكية رجل أسود، رجل من الأقلية السوداء في أمريكا. هذا هو الفرق.